بكي مدى بيز نتنياهو كلب بن كلب أي دليوي كلب بن كلب ويا بلد بكي مدى بيز هو يديسنا وامريكا كلب بن كلب ويا ورئيس كدعية نتنياهو قال كدلي اسكدعية قال كدلي وعنا فرعي سيد محمد بانهاي وعنا فرعي أحمد قريب بانهاي وعنا فرعي أبي ياسر نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم وعنا فرعي خالد بن الوليد وعنا فرعي عمر بن الخطاب وعنا فرعي أبو بكر يا عمر يا عثمان يا علي قاتلوهم يعذبكم الله بأيديهم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ورسكدعي ورياه أفريقيا ورنها كعدو كميسي اسكدعي صو مسلمين تهكعين إمارات قال كاسكدعية ورككعية ضلك إماراتك وربوصاصة كعية إماراتك وكسمانية كعية إماراتك وحمر كعية إماراتك وبربرة كعية إماراتك وصومالي عالم كعية إماراتك صومالي وين نوراتو نتنياهو ودعو down for the enemy of Somalia down the enemy of the humanity down the terrorists in Netanyahu down the kafir ibn al-kafir down the Yahudi ibn al-Yahudi down to your mother